بسم الله الرحمن الرحيم. أنت المحيي يا الله، أنت المميت يا الله، أنت الباقي يا الله، أنت الوارث يا الله، أنت الرشيد يا الله، أنت الصبور يا الله، أنت الحي يا الله، أنت المريد يا الله، أنت العليم يا الله، أنت القدير يا الله، أنت السميع يا الله، أنت البصير يا الله، أنت المتكلم يا الله، أنت الأكمل يا الله. اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء ومن درك الشقاء ومن شماتة الأعداء ومن جهد البلاء. أنت المحيي يا الله، أنت المميت يا الله، أنت الباقي يا الله، أنت الوارث يا الله، أنت الرشيد يا الله، أنت الصبور يا الله، أنت الحي يا الله، أنت المريد يا الله، أنت العليم يا الله، أنت القدير يا الله، أنت السميع يا الله، أنت البصير يا الله، أنت المتكلم يا الله، أنت الأكمل يا الله.
بك من سوء القضاء ومن درك الشقاء ومن شماتة الأعداء ومن جهد البلاء. أنت المحيي يا الله، أنت المميت يا الله، أنت الباقي يا الله، أنت الوارث يا الله، أنت الرشيد يا الله، أنت الصبور يا الله، أنت الحي يا الله، أنت المريد يا الله، أنت العليم يا الله، أنت القدير يا الله، أنت السميع يا الله، أنت البصير يا الله، أنت المتكلم يا الله، أنت الأكمل يا الله. اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء ومن درك الشقاء ومن شماتة الأعداء ومن جهد البلاء.